ضربة ابني ملجم ركن الهدى تغد قد ضرب قد ضرب الرأس بالقدرين أفجعنا ليلة ليش ما اسمع صوتك حبيبي ها قد ضرب أفجعنا أفجعنا ضربة ابن ملجم ركن الهدى تهدد من ضربة ابن ملجم ركن الهدى تهدد من ضربة ابن ملجم ركن الهدى تهدد قد ضرب الرأس بالغدر أفجعنا قد دعا في حقه موسى الكليم في ولاه بسلام تنطفي نار جحيم عجبه كيف صاب الهابة سيف رجيم من تراه بطل الإسلام والدر العظيم من علاه قد دعا في حقه موسى الكليم في ولاه بسلام تنطفي نار جحيم عجبه كيف صاب الهامة سيف رجيم كيف صاب الهامة سيف رجيم ذاك من أرجى عن الدين كتائب ذاك من أرجى عن الدين كتائب ووصي المرتضى
مبدي العجائب يا علي يا علي ووصي المرتضى مبدي العجائب ذاك من أرجع علي الدين كتائب ووصي المرتضى مبدي العجائب ووصي المرتضى مبدي العجائب أين طه غير الإسلام في العراق والدار ويراه فوق رأس المرتضى سيف ابن ملجا يا إلهي انحنى الإسلام والدين تهدى آه قل لي كيف ما دمت بربي ليلة الهدى كيف ما دمت مربي ليلة من تراه بطل الإسلام والدر العظيم من علاه قد دعا في حقه موسى الكريم في ولاه بسلام تنطفي نار الجحيم عجباه كيف صاب الهامة سيف رجيم كيف صاب الهامة وعليا ذاك من أرجع علي يا علي ووصي المرتضى العجائب علي ذاك من أرجع عليني كتائب ووصي المرتضى مبدي العجائب عليها من قلبه ووصي المرتضى مبدي العجائب أين طه غير الإسلام في التراب والدايا ويراه فوق رأس المرتضى سيف ابن ملجايا يا إلهي انحنى الإسلام والدين تهدى آه قل لي كيف ما دمدم ربي ليلة الحب وعليا Oh!
يعرفون المرتضى شأنا ولا قدرا بل ضيعوه بالورى وضيعوا القدرة منها والسيف على رأس الولي حسرة هل فلقوا رأس الهدى وألهوا الصبر هل فلقوا رأس الهدى وألهوا الصبر إن يعرفوا المرتضى شأنا ولا قدرا بل ضيعوه بالورى وضيعوا القدرة حينما والسيف على رأس الولي حسرة هل فلقوا رأس الهدى وأنهوا الصبر هل فلقوا رأس الهدى وأنهوا الصبر فكيف للشر عدا والحقد منه قد بدا فكيف للشر عدا والحقد منه قد بدا قد هدموا ركن الهدى أيوا عليا قد هدموا ركن الهدى أهل بقتل المرتضى للحق راجينا قد أدركوا بفعلهم بذر الوصف فينا وأيتموا الدين ولي أبناه باكينا أبناه باكينا شأنا ولا قدرة ضيعوه بالورى وضيعوا القدرة حينها والسيف على رأس الولي حسرة قد فلقوا رأس الهدى وأنهوا الصبر فكيف للشر على والحقد منه قد بدا قد هدموا ركن الهدى أيوا عليا قد هدموا ركن الهدى أيوا عليا ما أصاب المرتضى صواب الدين أهل بقلب المرتضى حقيرا أدركوا بفعلهم بدرا وصفينا وأيتموا الدين ولي أبناه وكينا قد أيتموا الدين ولي أبناه وكينا قد أيتموا الدين ولي أبناه بلا أسباب يا ويلهم من ربهم قتل علي على المحراب السيف طفى جبريل كبر السيف طفى جبريل كبر والله أكبر من قتل حيدر والله أكبر من قتل حيدر فالسيف طبر جبريل كبر فالسيف طبر
الله أكبر قتل حيدر. اسمع كم متفجر في المسجد خر كم متفجر في المسجد خر والله أكبر من قتل حيدر السيف طبا جبريل كفا الله أكبر من قتل حيدر والله أكبر من قتل حيدر دم في المسجد دم تفجر في المسجد خاف والله أكبر من قتل حيدر يا علي والله أكبر من قتل حيدر اسمع فالسيف طبر جبريل كبر فالسيف طبر جبريل كبر والله المسجد خر دم تفجر